أول مرة قارينا تعمل حاجة تصلح. حدث جديد نزل في اللعبة بمناسبة عيد الإضحى، والحدث هذا مجاني فقط، ما عليك كان تلعب وتجمع التوكن. الحدث موجود في قائمة الأحداث واسمه تبرع بالأغنام. المهمات سهلة على الآخر، ومن خلال لعبك اليومي تقدر تجمع التوكن هذايا. انزل احصل على توكن، ولهنا وين باش تلقى المهمات اللي يلزمك تعديهم، ومن خلالها انت وضميرك لو بدك تستبدلهم بهدايا او تتبرع بهم، اللي هما تسجيل الدخول، العب مرة واحدة مع الاصدقاء، العب 3 مرات في الوضع المصنف. مهمات سهلة وبسيطة جدا، ومنها تقدر تجمع التوكن هذايا الكل. وبعد ما عديت المهمات متاعك وجمعت التوكن، كما قلت لكم هذه قائمة الهدايا لو بدك تستبدل اي حاجة من الهدايا ذوما. انا نشوفها الاستبدال بالهدايا حكاية فارغة، وباش نتبرع بالتوكن الكل اللي عندي، على خاطر لو لاحظتوا على اليمين قريب نوصلوا ل 50 خروف، ولو وصلنا للعدد ذايا قارينا باش توزع الاضاحي هذه في 5 من بلدانكم بمناسبة عيد الاضحى، اي 10 خرفان في كل بلد من البلدان.